هلو everybody، كيف حالكم؟ ان شاء الله بخير. انا البارتندر بشار محفوظ من قناة بي كي ستيج. اليوم معنا طريقة تحضير العصير الخروب. عصير الخروب من العصائر اللي بنشربها برمضان، كثير زاكية وكثير الفوائدها للجسم. الخروب ما بنحتاج إلا سكر، خروب ومي. هذا هو الخروب. نحتاجه 250 جرام. 250 جرام من الخروب بدهم 2 لتر من المي. لكن طريقة الخروب بالتحضير طريقة مختلفة شوي، لأنه بنحتاج نكرمل السكر. كيف بنكرمل السكر؟ خليكم معي وهسه بنشوف. أصدقائي، هسه احنا بنجيب السكر. بما انه احنا رح نعمل 2 لتر مي، بدنا نحتاج نص كيلو سكر. عشان نحط السكر بالشكل هذا ونبلش نحرك في السكر بصير يسيح معنا لحاله زي ما انتم شايفين. اوكي، بنصير احنا نحركه بيسيح لحاله بالطريقة هاي اسمها طريقة كرمل السكر. نتركه يسيح ونحركه بالشكل هذا. نحطه على الغاز على درجة، يعني على شعلة تكون كثير عالية ولا واطية. شايفين كيف صار السكر؟ يعني هذا كله بدوب مع المي. ما تخافوا ما بلزق. لما ياخذ اللون البني نضيف عليه الخروب. عليه هسه خروب يصير من قلبه بار بالشكل هذا. نقدر نضل نقلبهم مع بعض بالشكل هذا، السكر والخروب قبل ما نضيف المي كامل. السكر لما يتكرمل هو اللي بيعطي اللون للخروب. انتم مش شرط انكم تحطوا نص كيلو سكر على ال 250 جرام من الخروب، حسب انت كيف بتحب حلاوته. طبعا اصدقائي نضل نحرك فيه للسكر عبال ما يتكرمل للاخر لما يصير بالشكل هذا. لسه بده كمان شوي ولازم يتكرمل اكثر من هيك. اصدقائي بما انه هسه صار هيك بالشكل هذا، يكرمل بالشكل هذا، هلا نضيف عليه المي ونتركه يغلي ربع ساعة. طبعا اصدقائي هسه عم بيغلي بالشكل هذا. نتركه تقريبا لمدة زي ما حكينا 15 دقيقة. طبعا اصدقائي تقريبا وصل للدرجة اللي بدنا اياها من الغليان، تقريبا صار متجانس. حتى الخروب طلع كيف صار، داب كل السكر موجود. اوكي، هسه رح نتركه يبرد. بعد ما يبرد حورجيكم ايش حنعمل. هسه عندنا الخروب برد وصار جاهز انه نصفي. هاي طريقة التصفاي الاولى على مرحلتين. احنا بنقدر نستخدم هذا المصفاية الناعمة والخشنة عشان نتأكد انه ما نزل الشوائب، وبنفس الوقت نقدر نصفي بشاشة بيض. نصفيه على مرحلتين. اول مرة بالشكل هذا نضغط الخروب بالطريقة هاي، نعصره منيح، نطلع كل العصير من جوا بالشكل هذا. وهسه بعد ما صفينا المرة الأولى راح نصفيه المرة الثانية بمصفاية ناعمة عشان نتأكد إنه خالي من كل الشوائب. طبعا أصدقائي بنكون هيك صفينا وخلصنا الخروب، لكن الخروب هيك بكون كثير ثقيل، فنضطر إنه إحنا نخففه بالمي. إحنا بنصب نص كاسة من الخروب والنص الثاني مي. هيك بكون الخروب جاهز 100%.
طبعا اذا بتحبوه دقيق ممكن تشربوه، لكن انا بفضل انه يتخفف شوي بالمي عشان يطلع طعمه كثير زاكي. وهيك اصدقائي نكون وصلنا لنهايه الفيديو، بتمنى تكونوا استفدتوا واستمتعتوا فيه كيف نعمل طريقه الخروف في البيت. رجاء لا تنسوا تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. ومع هيك اصدقائي اي حدا بيكون جرب اي نوع مقتل في اي مكان تحبوا اعملكم اياه بليز حطوا لي اياه بالكومنتس وراح اعملكم اياه ان شاء الله. ثانك يو باي.